النوع الثاني ديال الاسئلة ديالنا غنسميوهم الاسئلة ديال الفهم، ce sont les questions de compréhension. هاد الاسئلة ديال الفهم كيحطوا لكم في الجهوي تقريبا واحد 3 حتى ل4 د les questions، parfois حتى ل5، ça dépend كل سميتو كل امتحان كيف ما كيكون، ولكن غالبا تيكونوا في هذا الشيء هذا 3 4 د les questions تيكون عندهم علاقة بال texte اللي عطاوك. فنحاولوا نشوفوا دابا هاد les questions اللي عندنا هنايا. عطاونا question 3، d'accord. في la question 3، الى لاحظتوا دايرين لينا: en vous référant au texte، vous répondrez par vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes. يعني عطاوك واحد جوج تاع المعلومات اللي هما جابوهم وقالوا لك شوف واش هاد المعلومة كتوافق مع داكشي اللي جا في النص ولا لا، يعني غدير vrai ولا faux قدام ديك A، قدام هاد A هادي وقدام هاد B. ça veut dire que هاد la question 3 عندها علاقة بالفهم تاع النص، وبالتالي حنا من الواجب ديالنا اننا نقعدوا لهذوك المؤلفات ونبقاو نقراوهم سطر بسطر، كلمة بكلمه، chapitre ب chapitre، لانه c'est très important. d'ailleurs هنا غنحل واحد la parenthèse باش نقول لكم باللي القراية تاع المؤلفات راه مهمه. عندكم يضحك عليكم شي حد ويقول لكم باللي بلا ما تقراو المؤلفات ديالكم، هي سيروا وقراو الملخصات. Non non، ça va pas être bon pour vous. علاش؟ لانه فاش كتقرا المؤلف سطر بسطر وصفحه بصفحة وكلمه بكلمه، راه ماشي غير باش تجيب تفهم داكشي اللي كاين تما وتجيب نقطه. اولا الفائده، وهادو شي فوائد اللي مزيانين: اولا كتستغل الفرصة باش انك كتاخذ كلمات جداد، ثانيا كتعود على انك تقرا الفرنسية ولسانك كيحاول يتطلق على القراية ديالها وربما حتى على الكتابة ديالها، فاش كتبقى كدوك الكلمات اللي كتهز من تما والجمل كتعاود تستعملهم انت في la production écrite ديالك. ثالثا كيبقى عندك l'avantage تاع انه انت فاهم الاحداث مزيان، وبالتالي فاش كتفهم الاحداث وفاهم شنو واقع وعارف الشخصيات، ما كيبقاش يخلعك بحال هاد les questions تاع vrai ou faux، لانه انت déjà فهمتي المؤلف وعرفتي علاش كيدوي. واضح؟ donc c'est très important. يعني الا كنا قاريين هاد الشيء هذا، bah غادي يجينا question سهله. la quatrième question، قالوا لينا: la pelle d'un mendiant nous arrivait de la rue. هادي c'est une phrase اللي كاينه في هذاك l'extrait اللي عطاونا هما. la question كانت باللي le pronom personnel souligné dans cette phrase employée dans l'avant-dernier paragraphe du texte remplace-t-il. هنا عطاوك هاد nous، شتيها؟ سطروا لك عليها هاد nous. قالوا لك هاد الجملة هادي راه كاينه في النص اللي عطيناك، d'accord، وهذيك nous قالها شي واحد من دوك les personnages اللي كاين عندك انت تما، d'accord، قالها واحد منهم. يعني هاد nous هادي فاش قالها شنو قال؟ حنا قال باللي راه هذيك la pelle تاع ال mendiant حنايا لقاتنا في la rue، ياك؟ فاش قال هو حنا، ديك nous حنا، شنو قصد بها؟ واش كان تيهضر عليه هو وباه؟ ها هو في A، واش هو ومو، ولا B هو وباه، ولا C هو وصحابو؟ وبالتالي الا كنتي انت قاري هذاك المؤلف وفهمو مزيان وعارف الاحداث ديالو، راه غتجيك question ساهله دغيا. غتهز هاد A ولا B ولا C، غتعرف هاد nous على من كيهضر، لانه غتكون انت قريتي ال texte، d'accord، قريتي ال texte وعرفتي السياق وعرفتي شكون اللي كان معاه وشكون اللي خرج معاه. غتعرف بلي شكون اللي كان معاه وغتختار la question ديالك، الجواب تاعها، صافي نقطة مشات. يعني كتشوفوا باللي النقط ساهلين هنا بزاف. ها انت la question 3، شنو عطاوك فيها هنايا؟ vrai ولا faux؟ اذا كنتي فاهم المؤلف وقريتيه، غتعرف اللي وحده فيهم vrai، وحده فيهم faux، ولا بجوج faux، ولا بجوج vrai، ça dépend. لا، السؤال الرابع حتى هو نفس الحاجه. قال لك هذيك nous، فاش هذاك اللي كان تيهضر قال حنا، اشنو كان تيقصد بهذيك حنا؟ واش كان كيقصد شي حد اخر؟ واش كان تيقصد هو وشي حد، هو وباه، ولا هو ومو، ولا هو وصحابو، ولا هو شي حد اخر؟ d'ailleurs هما عطاوكم هي ثلاثة هنايا، واضح؟ donc هاد ثلاثة وربعه عندهم علاقة بواش انت فاهم هذاك النص، واش انت قريتي هذاك المؤلف ولا ما قريتيش. السؤال الخامس قال لك اسيدي: relever dans le texte quatre mots ou expressions، انت شوف mots ou expressions، expression ça veut dire groupe de mots appartenant au champ lexical du sommeil. champ lexical، donc bon، تقدروا تعتبروه باللي داخل من les cours تاع la langue، ولكن راه حتى هو محسوب على انه اسئلة تاع ال compréhension. علاش؟ لانه قال لك شنو هو؟ قال لك عطينا اربعة الكلمات ولا جمل، عبارات، expressions اللي داخلين في le champ lexical تاع ال sommeil. qu'est-ce que ça veut dire un champ lexical؟ champ lexical بالعربية je pense هو الحقل. المعجمي ولا الدلالي، bon ما عقلتش عليها بالعربية بالضبط، ولكن هو انه كيعطيوك واحد الكلمة وتيقول لك اعطينا مجموعة من الكلمات اللي كتدل عليها، d'accord، كتدل عليها. بحال مثلا فاش نقول انا مدرسه، عندي مثلا سبورة عندها علاقة بالمدرسه، طاولة عندها علاقة بالمدرسه، ستيلو، استاذ، تلميذ، طابليه، هادشي كامل عنده علاقة بالمدرسه. يعني مدرسه هي الكلمة و le champ lexical ديالها هو هذا، كلمات اللي مرتبطين بها كيدخلوا معاها في نفس السياق. وبالتالي انت فاش غتكون قريتي كلمة تاع نعاس اللي هي ال sommeil، خاصك يكون عندك 4 mots ولا expressions، soit كلمات soit جمل اللي كيدلوا على هذيك sommeil، d'accord. الا كنتي انت قاري النص، فها علاش نقول لكم خصكم تقراو جملة بجملة وكلمه بكلمه، لانه الا كنتي قاريهم غيجيك ساهل انك تعرف باللي هذه الكلمة كتعني عندها علاقة بالنعاس، وهذه الكلمة كتعني عندها علاقة بالنعاس، هذه الجملة كتعني عندها علاقة بالنعاس. الا مثلا ذكروا لك باللي حل عينيه، فراه كيعني باللي راه عندها علاقة بالنعاس. غسل وجهه راه عندها علاقة بالنعاس. مثلا خدا الفطور تاعو بعد ما فاق، هذه الجملة عندها علاقة بالنعاس. واضح؟ donc هذا هو الاهمية تاع انكم تكونوا قارين ذاك المؤلف وتكونوا عارفين كلمة بكلمه فيه وجملة بجملة وفاهمين الاحداث، باش comme ça هاد الاسئلة غادي يجيوكم بايخين. السؤال السادس اللي هو je pense اخر سؤال في هاد النوع الاسئلة تاع ال compréhension، قال لك: lequel des arguments suivants la mère emploie-t-elle pour encourager son fils سيدي محمد à se réveiller assez vite؟ فهاد الام تاع سيدي محمد كانت بغات تفيقو دغيا، وبالتالي عطاتو واحد l'argument، واحد الحجة باش ت encourager ه، باش تشجعو باش انه يفيق دغيا. وبالتالي قال لك اين هي فيهم، واش A ولا B ولا C؟ وبالتالي شوف معايا عاوتاني، عندك هادشي علاقة عاوتاني بالفهامه تاع المؤلف. يعني الا كنتي انت فاهم المؤلف وعرفتي الاحداث وعرفتي امتى لاله زبيده، je pense سميتها، فيقات سيدي محمد وقالت ليه فيق، وقالت ليه فيق باش ندير لك هاد اللعيبة هادي، فراه باللي غتعرفك باللي اش من حاجة عطاتو باش انه يفيق. مثلا الامهات فاش كيبغيو يفيقوا ولادهم الصغار كيحاولوا يشجعوهم، كتقول ليه فيق يلاه باش نعطيك مثلا تشري بيمو ولا شي حاجة بحال هكا. فراه نفس السؤال، قال لك كيفاش شجعات الام سيدي محمد ولدها انه يفيق من النعاس دغيا؟ وبالتالي انت الا كنتي قاري ال texte وقاري المؤلف déjà، فغيكون عارف بلي شنو قالت ليه، واش قالت ليه لبس حوايجك ولا قالت ليه نجيو نحتفلوا بعاشوراء ولا شوف انت شنو قالت ليه. واضح؟ très bien.